السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وهي غادي تشوفوا الفيديو، وقبل لا تشوفوا الفيديو يعني السفر تاع المنتخب الوطني من الطوغو حتى الجزائر، وين كيفاش الناس محتار مع بعضها بعض، كيفاش محرز، كيفاش المدرب مع المساعد تاعو، كيفاش صادي كيفاش يدور، يعني حيه ما تدورش بلا به، يعني مع اللعابه. مع كاين فيديو طويل من بعد نديروه. كاين هذا جبنا لكم حاجة شابه المليحه كاع، ما فيهاش بزاف بصح مليحة. قبل لا نبداو ماذا بكم ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire و partage، خاصة ال partage وتفعيل الجرس باش نسقطوا هذا الهوايش علينا هذو. هذه هي، وحنا المهم المنتخب الوطني الجزائري في المسار الصحيح، في المسار الصحيح. هذه اللي نقولها لكم. كيما يقول لك الناس درك ندير لكم فيديو، الناس اللي ولاو يديروا شائعات باللي زعما يهدر مع ذا الدعوة صعيبة وغادي ما يديروا والو وغادي يدخلونا في حيط ومنا واللي تصادي واللعابه ومشي عجبتهم ومحرز ومن كل شيء عاود ولا خات على تولي مصلحة تاع بلاد، تولي مصلحة تاع اعلام. محرز ما جاش يلعب في طوع مدرب كيما نتوما بغيتو تردوا باللي هاد اللعابه كانوا يلعبوا عند مدرب، ما كانوش يلعبوا عند الجزائر. وهذه اكبر غلطه تاعكم، هذه اكبر غلطه تاعكم تاع اللعابه كانوا يلعبوا عند مدرب ما يلعبوش عند الجزائر. هذه ما كاش، هذه ما كاش، ما كاش، ما كاش. هذه هي نتوما هاي خرجوها، هاي خرجوها باللي ياودي وراهم يطردوا جواره فلاني وفلاني وفلاني باش يعاودوا ما كاش كاع منها صاحبي، ما كاش، ما كاش. هذو الصوالح كاع ما كاش. انا نقول لكم راك تشوف كيفاش هاذيك الناس كيتنقلوا، الناس كيفاش. شوف شوف الله يبارك، شوف شوف الله يبارك، شوف اماكم ماودي، شوف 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 الله يبارك، شوف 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 الناس تنقلوا normal. شوف محرز صادي، هذيك صادي، هذيك صادي، هذيك l'entraîneur صادي، كاع في رحبه، كاع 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 الناس في رحبه كاع. هذيك صادي، هذيك صادي يهضر مع اللعابه منا normal. هذيك رئيس اتحادي، هذيك هذيك l'entraîneur. لطيف لطيف لطيف، غادي يموتوا، غادي يموتوا، غادي يموتوا مساكين، غادي يموتوا. وعلاش دير لهم هاك؟ علاه صادي، علاه علاه علاه. يا عمي بيكتوريا. راكم شفتوا كيفاش الفيديو مقطع صغير وشباب وكلش، يعني هذه رد، يعني نقول لكم رد على الهيشر، رد على الهيشر، على بعض الاعلاميين، على بعض يعني الناس اللي مازالوا يقارعوا الجزائر. المنتخب الوطني يشوفوهم متقابين دبزه في وسط terrain. كو قعد المدرب السابق كانت غادي تصرا وكنتو غادي تشوفوها، خاطر الامور كانت يعني كانت بيت تطرطق كي كوطا مبلعه وكانت غادي تطرطق، خاطر الامور ما كانتش مليحة في المنتخب الوطني الجزائري. ولا كاين les vedettes، ولاو شواكره، ولاو الناس يقول لك انا ندخل نلعب، يقول لك انا ندخل نلعب. كاين واحد joueur في contre بوركينا فاسو هنا تاع 2-2 دخل زراع، بالك تعقلوا عليها، لعب سليماني ولعب بونجاح في رحبه، لعبوا في رحبه. deuxième mi-temps مباشرة في بداية الشوط الثاني بونجاح ما كانش، دخل في بلاصتو في غولي، دخل زراع واحد، دخل زراع. نهار كيما نقولوا حنايا نهار اخرى كيتسموا بوركينا كاميرون، joueur كان يلعب في l'axe. ايا ذاك المباراة بغى المدرب في ال retour بغى يبدل شوية، بغى يلعب بماندي بدران، بغى يبدل، malgré هو كذب عطال منا بضغوطات من عطال، بضغوطات من عطال لعب trois، بضغوطات من عطال. انا نقول لكم بضغوطات من عطال لعب trois، ما صاب كي يدير له روح تلعب منك. ها صح، اسكت عليا، راك حبه حلوة. هذا الشعب ما يهدرش، هذا الجماهير غادي كاع لا خسرنا غادي يخرجوا يقول لك كلنا المدرب، ما كاش مشكل كاع، لا بغات داخلين في حيط كلنا مدرب. انا نقول لكم، انا نقولها لكم، كانوا كيما هكا خسرنا مع الكاميرون، ولا يقول لك كلنا مدرب، كلنا مدرب. احنا رانا نقولوا احنا يا مدرب كي والو، ولا في الشخصية تاعو، احنا في التدريب مدرب كي والو، ماشي مليح في التدريب، ماشي مليح. انتوما باش راكم عارفين بنادم كي ينتقد في التدريب وبنادم ينتقد في الشخص تاع بنادم، انتوما وليتم داخلين راهم وصلوا للشخص تاعو. لا، في التدريب انا نقول لك، انا اليوم تقول لي المدرب السابق، نقول لك مدرب انا في الشخصية تاعو انا ما دخلني يشري بصل، يشري بطاطا، ما يشريش ياكل شيء، شنو دخلني فيه؟ انا نهضر على التدريب، حاجة اللي نبغيها انا، نبغي l'équipe nationale خويا، غادي ننتقدوا على l'équipe nationale، انا ما غادي ننتقدوا على حتى حاجة، انا ننتقدوا على l'équipe nationale. حاجة اخرى دروك انا ننتقد فيه على l'équipe nationale، ننتقدوا واش خلى يعني كوارث، ونقولوا مصائب اللي خلاهم تحملهم هذا فلاديمير، وخلى كلاب تتنابح بقوة. عماك ما كاش نعرف من جونفي مرواح، يعني ما اليوم ما بغاوش يحبسوا اليوم، يعني يتنابحوا، عارفينهم كي دايرين، عارفينهم باللي راهم يتألمون برك، هذا ما كانش قضية زعما، عارفينهم باللي ما كان والو مساكين. تا ولا واحد يدل معاك رسميا، عندي معلومة من الفوق، هذاك مسيلمة كذا من الفوق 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 الفوق، شتي لا غادي يديروا ايغيل كيما حشيتها لكم في الفيديو اللي فات، جاو يجروا امنوا. واو لا، الناس مأمنة، الناس ولا تأمن في كلش. الناس ولات مأمنة في كلش مساكين، هذيك الناس ولاو مأمنين في كلش خويا، ولاو زعما تبان لهم باللي هما وتبان لهم باللي هم يهضروا، هما يكذبوا الكذبة تاعهم يأمنوا بها. قال لك شحال جا مهود تلاقى بجماعة، قال لهم والله لا كذبت عليهم، قال لهم واش راكم قاعدين ديروا هنا؟ قال لهم جاري الفوق راه داير واحد الوليمة ما تأمنوش، غير اللحم غير الفرشيطه والخدمي، شكون قاعدين هنايا قاعدين تلعبوا هنا في الدار، طلعوا تشوكولو. هذوك طلعوا، هو جا قاعد بالطريق يلقاوه جماعة طالعين، قالوا له وين راك رايح وجارك راه داير غير وليمة كبيرة، غير اللحم والفرشيطه والمغرب فرشيطه والخدمي راه ياكل فماك. قال سبحان الله انا قلت كذبتها. ايا من بعد قالوا له ايا امن اطلع، ما يطلع صار ما كان والو. قال هذه هي بنادم يكذب كذبه ويامن بها، نتوما وليتو تكذبوا وامنتوا وروحتوا للفيفا، كيما قعدتوا تكذبوا على الشعب باللي صاري مشاكل في الاتحادية واللاعبين، كيما يخرج هذاك مسيلمة الكذاب كان مصابكم تامنوا كل شيء خرج. انا ما بقي انا على بالك انا راسي داره تاع قال لهم جماعة علاه فارسي خلاوه، راه فارسي مبليسي، l'équipe تاعو خرجت بيان باللي مبليسي، ودرناه لكم في التيك توك، نشرته ورقة يعني برية مراسله دارتها في ال site تاع l'équipe تاعه باللي فارسي مبليسي، mais راح عندهم صابون مبليسي، قال لك فارسي مبليسي صح. اما انا يخرج مسيلمة الكذاب شي يقول لكم؟ شتا قال لكم مسيلمة الكذاب؟ قال لكم جماعة على بالكم فارسي على قالوا له غير روح بين نديرو ماندي دو ونديرو من جهة قدامه محرز ونلعبو من جهة كيسموه من جهة بن رحمه في طوع ماندي، وبن رحمه في طوع ماندي ما يلعبش مليح، ما يلعبش مع محرز، ايا في طوع يطردوا محرز. والناس امنت ومشات معاها وعادي. في المباراة ما شفنا ماندي، ما قلت لك ماندي، ما شفنا بن رحمه، ما شفنا بونجاح، ما شفنا محرز، تا ال deuxième mi-temps دخلوا. بنادم يكذب وتكذب، المهم تكذب، المهم كي يقولوا لك علاه كذبت ما قبل تزيد تخرج كذبه واحدة اخرى. والناس مأمنه، وين العجب وين تتعجب من راسك، من الناس تسيبها مأمنه زعما صح، يقولوا له واه، واحد يقول لهم يا ودي محرز راه وين الفيديو، محرز راه في عنده زوج مهمات، يلعب في ال terrain وتأطير شباب اللي يجوا المنتخب الوطني الجزائري، زوج مهمات مع المدرب، زوج مهمات. الخطأ على جا هو الاول، هذا الخطأ على جا هو الاول، هو اللي ولا يلقى اللعابه فريق مع l'entraîneur، قاعد مع l'entraîneur يلقى في اللعابه، هو غلط بصح شتي عاود ولا حسب المعلومات عاود ولا محرز. تكفير على واش دار، خاطر اللقطة اللي دارها تاع.